القصة ما عاش في شيء، ممكن اتصل بي مرة طيب قال لي راهو الجامعة صار منها ومبروك، وقال قال لهم جامعة وكذا وديروا كلية الهندسة وتمت حوارات القصة هذه إلى أن انتهت، إلى أن هي صارت الثورة. طبعا الثورة قامت الثورة، أنا دائما مانيش متسرع، مش نقول لك الثورة اقتنعت أنا والشباب لما تحركوا، قلت مش حيجيك أسوأ من معمر، يعني زي ما قالوا ضربوا الأعور على عين، قالوا هي خسرانة خسرانة، يعني حتى لو الشباب هذول طلعت ثورة المسلمين مش حتكون أسوأ من معمر. ولكن برضه نفس الحل، هل الشباب هذول يبغوا يجيبوا احنا نمسك السلطة؟ تبع كيف والله شنو القصة وين الحل في هذه الأمور؟ وتواجدت ودعمت وموجود كنت مع شباب وهم اللي مسؤولين بالهوية في الميدان، وكانوا أدوا دوره على رأس المجهود المجلال. نائب الشرطة يريد أن لا تنسوا أدوار اللي قام بهم من أول يوم أو ثاني يوم، أنا كنت متلازم معه واستمرت الأمور ولا مش عارف الرؤية كيف اتصل بي طيب كم مرة خلال هذه المدة. طيب يتكلم وتقريب ولا علاقة بي، وفي نفس الوقت أنا عارف وأنا أتكلم مع أنه هو يسجل في مكالماتي أو يسجل في مدام معمر، يعني مرحلة حساسة لابد أن تكون مسجل. فأنا لما كنت أتكلم كنت خايف أن هذا الكلام يسمع معمر، وما كانش عندي أمل في نجاح الثورة للأمانة، ولو ما عنديش أخلاق والله ما كان عندي امل في نجاح الثوره جرام واحد. خشيت المجلس وانا متشائم ان الثوره يصير لنا بهذه الطريقه وقوه محمد وجبروته، ولكن اخلاقي جميع المكالمات التي وردت اذا وردت فيها كلمه انا معك مع معمر، ولا سأنصبني معك، ولا وردت فيها كلمه ذنب للثوار، بالعكس واحده من المكالمات نقول لها فيها ان الثوار هم شباب من الجامعات واني انا نؤثر فيهم ونحترمهم ونحاول معاهم وكذا وبالراحه. جميع المكالمات، يعني ممكن كلمه واحده جملت فيها قال لي شنو خطاب معمر، طبعا نتحدث معاه نبي الاخرين يفهموا اني انا مسؤول في الجامعه، لو رد معمر حيجيك انت اللي محرر الطلاب، مانيش ما نتكلمش كمواطن عادي، ويتكلم فيا واحد موجود انا معمر ممكن يكون سجل فيه ايضا. طيب ما كانش معروف بهذه القوه، كان مهمش وبعيد عن السلطه، ويعني الفتره الاخيره بعد هو، ولكن ما جربش الا في ايام هذه الثوره. فكنت حاضر فقلت لا كذا مثلا خطاب كذا خطابات التسعينات وارعبت الناس وينصح، انا ارتعبت منه فقلت ما نشعر به، لكن بيني وبين نفسي والله لم يرد عندي ان هذه المكالمات ستصل، هذا وان هذه الثوره سيصير منها، ولكن ضميري لم نرضى ان نكذب عليه ونقول انا معك، يعني مانيش معاه، مش مقتنع في ثورة معمر أو بإدارة معمر، ولكن ما كنتش معارض ولا كنت أفكر في أن يقوم الثورة، عايز زي الناس ونبعد عن السلطة. نسيت أني خلال فترة تواجدي الفترة السابقة معلش حتى هي مهمة، لم أصعد شعبي، لم أدخل لجنة شعبية أو مؤتمر شعبي وبإمكاني كنت أمثل. مؤهلي كان الوحيد وكانت عملية قضائية وكان حتى القضاء تتباهى بالمؤهلات وعرضوا علي عشرات المرات، لم أقدم ملفي للتصعيد لأني ما عنديش شرف اني انا نكون مسؤول مكلف من قبيله، ولما كل يوم يقول لك ايش قلت لنا ايش قالوا على فلان وتحرج نفسك من قبيله وكذا. فانا الى ان حدث في يوم كان حتى من المواقف الطيب الكويسه معانا اللي خلتني ايضا نتعامل معه، ان لما هو جاي ببطل من هنا قالوا له من الشخصيه اللي انت تثق كيف تقول انسان محترم وكذا، فدفعت اخوي الله يرحمه الدكتور يوسف عبد الشير، فانا اعتبرت جميل منه وتكبير له انه قال. فلما توفى يونس على السنه توفى جتني المنطقه بالكامل ولا يقول كلام 90% لما قلت بالكامل 90%، وقالوا لي احنا تكريم ليونس ولمواقف الضبط من ممكن تسكن. حاولت قلت يسر الله مش مشكله وكانت نحاول، وفوجئت بان بعض الاتصالات من بين المسؤولين بالضبط سنذكر اسمائهم فيما بعد، ومن بينها اتصال من شخص كلمني عزي في طبرك ايضا مسؤول، اعطاني شخص مش عارف يبدا ابراهيم عبد السلام او جماعه معمر وقريبا يعزي فيه في يونس، وكلمني وقال لي انا انصحك اكثر تاثير تقول عنه. فانسحبت من ولم اتقدم الى هذا المنصب ورفضت كنت عن اللجنه الشعبيه، شعرت اني غير مقبول منه او من نفسي فقلت لهم الناس اللي قلت انا عندي بعض الكلمات اني ممكن حتى لو قدموني حيرفضوني وتحرقوا اوراقي، بس كل ما اقص على ندخل في نفسي بالمتاهات. فعموما تحدثت مع طيب يعني انا ما يعني طيب هو اللي يتصل بي، والراجل في واحد من المكالمات اللي تكون بدل يقول القبليه بالقبليه يقول يكلم عايز الرجال وعايز القائم والحشاد وكذا، قلت لا ان شاء الله المنطقه بالكامل،
اللي يسمعها ممكن. قلت لا ان شاء الله المنطقه بالكامل، لان ما كانش عندي نظر، هذا ولد عمي وصاحب وكان بامكانيه وهو فتح لي باب القبيله ومعمر ذكرته، كان بامكانيه يقول لا ما يهم بكر معمر قال النفذ دق وانا معاك، يعني ما كنتش متوقع السجل المكالمات، ولو كنت اتوقع كنت اقول كلام اخر لصالح الثوار، يعني تكلمت عن الثوار ولا تكلمت. فحتى لما يقول لي اليوم يوم وكل يوم يوم، لم يقول الناس الاخرين هم يكلموا فيه ويحاولوا انهم يوصلوا معلومات وكذا، وانا ماشي يعني كان يقول لي يا راجل ارى اليوم يوم وكل يوم يوم، ننتظر من الموت، نقول يستر الله. ولعلمكم مش طلاب الجامعه او الموظفين يعرفون ذلك، كلمه يستر الله عندي دائما معروفه، كانوا يجون الناس في الجامعه يقولوا لي نجحنا اولادنا وكذا وكذا، فانا دائما اتحشم نقول لا عيب التنجيح في الجامعه والناس ما كانش متعوده على الوصف، نقول لهم يستر الله. طبعا ما يصيرش اللي يصير مني يقول لي بارك الله فيك انجح بالصدفه، والاخر يجي يقول لي كيف انت قلت لي توها تنجح؟ يقول لا انا قلت لك يستر الله وما استرش الله، لا ما عنديش لك حل. فطيب ايضا قلت لي يستر الله فانا ما استرش حل. اثناء تواجدي باش تكون مش غير اتصل مع طيب بس باش تكون واضح عندك امس. اتصل بي اللواء سليمان محمود يوم السبت بعد ثوره سراج، يعني انتم عارفين اني انا في الجامعه موقع يعتبر حساس، يعني ثوره الشباب هم يكلموا فينا المنطقه. كلمني عبد السلام علي يونس تعرفه جيدا، قال لي يا دكتور يديك سليمان الساعه 7 اجتماع القياده الضروري، سليمان علاقاته به محدوده جدا. بعدين كلمني ضابط اخر اسمه رشيد، قال لي يا دكتور قال لك سليمان، بعدين كلمني سليمان شخصيا. دكتور بلغوش معك مثل بلغوني جاي. جيت الساعه 7 وجيت عند المجموعه، لما يقول لك سليمان في شهور الناس موجوده. نفس الكلام من اليوم اللي كنت نحكي مع طيب فيه، نفس اليوم تقريبا هو اليوم اللي قبله. معلش يا دكتور فين شهر المكالمه؟ في يوم اخر مكالمه يوم 22 او 23 فبراير يعني. اثنين وما زلت ما التحقتش. يعني هنوصلك بعدين كيف التحقت بالثوره. حتى المجلس المحلي قبل المجلس والتحقنا به في طبرة هنا الاختيار كان تقريبا 22 بالضبط. حنحكي لك انا ما فيش لا اصلا التاريخ اتحدد تاريخ المكالمه عشان تقدر الامور واضحه. قبل 28 ايوه قبل 25 مضبوط. لما يعني حتى الثوار انا مش ملتحق بيهم ليش؟ ممكن كلام القصه لا خليك الثوار ما مش ملتحق بيهم بصراحه، انا نحضر نجي معاهم في الميدان ونجد في اشخاص يساندوا فيهم ونكتب الاسم مش منكوش من بينهم جويد ابو بلال وبقوه ويترزز بالله الله كان في عافيه وخش معاهم وانا معاه وكان معاه لي كنت اول ما كان طيب يقولوا جويد ابو بلال قالوا زي ما الناس اللي يحكوا غيري جويد ابو بلال وهو موجود كان يترزز يقول عليه انه كان في صحه خش مع الرجال، وانا قلبي كان معاهم في هذيك اللحظه، لكن الخوف يعني بنوصل لكم نقطه ايضا لما حبس عطايا في ال 84 اثناء هذه الفتره عندما نتقدم لاي وظيفه والى اي دور كانت التقارير تكرر ان هذا خوف الكلاب الضاله. يعني بيزعنا في معمر قدر والتقارير موجوده عندي باسماء اغلب مؤتمرات طبرق ومناهل المؤتمرات ان لما صعدوا يونس احمد بشير يقول لك هذا خوف من ضمن الكلاب الضاله، اي هذا ضحى بنفسه و4 سنين ويقول لك كان ضال، والله بعد ضحى بنفسي يناقش مع شباب ويذبحوني بقره ويذبحوني، خلينا ننتظر نشوف هالصوره توضح. سليمان لما جاء باش تكون الامانه جمعنا وكانوا حاضرين مجموعه من الابدال ومن المشايخ وتكلم وقال انا جمعتكم فقط لنسمع منكم التاريخ، ما باش يقول راتب لي شو تديروا الشباب، انا بدي اسمع منكم ويسرني وانا دعيت معكم فقط الدكتور رضوان باحترامي له اللي انا رجال الجامعه والجامعه جاء كان روح كذا اعطاني مدح اكثر من حقي وهو مشكور فيه وحاب رايه وانا نحترم رايه اكثر من اي واحد اخر. سليمان موجود لما اقول الكلام هذا تبارك الله فيك وعندي تعليمات بان يحضر. انا لما قال عندي تعليمات واعتقد انه قال من احمد رمضان انا ما نعرف واحد منهم، عمري ما تعاملت في حياتي لا احمد رمضان لا السيد لا الاب معمر لا عمري ما تعاملت مع واحد من يعني مع طيب كقريب اقوى شخصيه تعاملت معها بالنظام. لما قال عندي تعليمات انه يحضر قصه بعدين قلت يعني انا مسؤول الجامعه تلقيني اجيب عن الجامعه طبعا ماشي الامور. فتكلموا معي اثنين قال انا يهمني نسمع راي رضوان الاول. انا سليمان يقول قلت لسياده اللواء يقول لك اللي تشوفيه موجود قدامك المشايخ تكلم انا كنت في اللجان تو وراه قال لما تكلم قال الكلام راه مسجل طبعا قلت له مسجل موجود عندي وتشوفه. قال انا قلت له هذول ما في ولا واحد يحترمه
وانا لي تاثيري عليهم الشباب لان غالبيتهم طلبوا ويحترموني وانا عارف ايش داير معاهم. انا واثق في نفسي ان الشباب يحترموني بالاخص طلابي لانهم عارفين ايش سلوكي معاهم. فانا نرى انك انت تناقش الشباب يا تقنعهم يقنعوك. في لحظه صعبه لما تقول تقنعهم يقنعوك. كيف تقنعهم بنكته كيف تقنعهم ما يقنعوك. شوي واحد يطير مش يعني نكته اسمه ولو فرض يعني يروح يقول طب بعدين يقول كيف يمشي؟ لا ما يمشيش. والله يمشي يسمع كلامي يسكر عيب يعني. طبعا الكلام هو اللي الشعب يريد اسقاط النظام قال ماشي سليمان وشاف الامور. فوجئت بعد يومين ثلاثه يعني ايضا بعدها يتصل بي اللواء سليمان محمود المولد الحديث. والراجل ركز علي بصراحه انا بنفسي كانت حقتي الشك. طيب الصافي كنت خايف اسجل. سليمان ضابط حر خايف انه يجي طيب قال لي نسق مع سليمان. طيب قال لي نسق مع سليمان. حتى بعد ما كان يقول لي شفت سليمان ولا لا؟ دليت اللقب بقول له احتقل ولا لا؟ طالع علي ولا لا؟ قاعد والله ما سمع غير واحده بس. والله ما سمعناها. انا واحده اسوء واحده جابوا لي الجماعه سمعت بتاع الخطاب سمعت هذا الوحيد. سمعنا واليوم اخرى نزلت تسجيلات جديده. اي نعم. اللي هي يوم اليوم في ونبيدي اليوم نزلت تسجيلات جديده. ضمن اللي انا الله اعلم. المهم انا متاكد يوجهوا فين انا متاكد اني حتى اني بعد 25 لا يمكن ان تكون عندي مكالمه او دول تحقق المجلس لا يمكن ان تكون عندي مكالمه لان بده يرن طيب الصافي ونسكر عليه. ما نسكرش ما ردش عليه ولدرجه في احد التسجيلات مع بعض الاشخاص بكره سمعتوها يقول لي ايش موقف رضوان؟ لانه هو فقدني. لانه فقدني. ايش موقف رضوان؟ قال له رضوان شنو دوره؟ ايش موقف بالضبط يعني هو فقدني لو كان هو عارفني كان يقول نسقط مع رضوان احنا نشتغل معاه ولا يجبدون. ايش العاقل يفهم ويحل ايش موقفه؟ قال له ايش موقفه؟ قال له موقف المكالمه كانت قبل 28 والمجلس الرساله اللي جزوها البنغازي يوم 28/2 يعني مكالمه المساعد بوليد كانت يوم لا هو مساعد ولا شيء مساعد ما فيش تاريخ وكانت مكالمة تساعد رضوان شو الدورة؟ خلونا تو بعدين تو الطلاق خلينا مع الدكتور بس. الاخرين يتطرقوا الاسماء لا ما اسمه يتطرقوا الاسماء خلينا نحذفهم يعني بصراحه. سليمان كلمني بكل الامانه قال لي يا دكتور يوم واقف الصبح واحد دكتور انا كلامك عجبني. سليمان موجود يعني كلام وعندي ورقه اللي بدزها لك تقراها كان اقنعتك اني نديرها شوف اذا كان تبي عليها عندك اي تعديل عليها. سليمان يشوف لي هذا حافظ بصراحه انا تلميذ الشاك ان طيب وسليمان يشتغلوا مع بعض ونكمل مع 5 دقائق يعني. فجاتني الورقه للتاريخ والامانه وانا ناسف اني مرات لا اسمع سليمان يقول رضوان بشكل لان ما تسمعها في الفتره هذيك ولا انا نوضح في الفتره كامله فالحق بس ما نكونش كامل الان. خفت انا شكل الورقه جبت استقاله وطبخ المعمر وكلام جميل جدا اللي هو خذيت الورقه وطلعت على الدكتور في الجامعه تعرفوه اسمه الدكتور بهلول سالم بتاع اللغه العربيه. قلت له دكتور انا في واحد مسؤول بدون ما نقول حتى فلان اعطاني الورقه هذه بيعدل فيها وانا بصراحه ما كانش في صورات ما فيه وكذا وانا خايف انه بعدين بخط وراني الله اعلم. فهل انت عندك استعداد تكتبها على القناه الدولي ما تقدرش عليه من البهلول هو اللي كذا؟ قال لي لا على حسابك حاضر وكتبها وبخط يده وجميع مضمون الرساله المضمونه ان يبايع الثوره وان يسلك معمر القذافي وان استقاله يوم كامل. عارف ما ذكرت